محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارضعنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ولا تجعل فينا ولا من معنا شقيا ولا محروما ولا مسرودا.